تعالي اقولك على مهدئ للسعال وموسع للشعب الهوائية، هيخلصك من كل المشاكل اللي بتسبب لك الخنقة وحالات الكحة اللي بتكون مصاحبة لنزلات البرد. كمان الكحة الجافة او الكحة الناشفة هيخلصك منها بوقت قليل وفي وقت سريع جدا علشان تعرفي تقومي بمهام يومك العادية. سيرونول مهدئ للسعال موسع للشعب الهوائية، بيعتبر واحد من أهم وأشهر الأدوية المستخدمة لعلاج السعال. تعالوا النهاردة أقول لكم على مكوناته، دواعي استعماله، وأهم المعلومات اللي لازم تكونوا على معرفة قبل تناوله. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، صلاة تنحل بها العقد وتنفك بها الكرب. وأهلا بكم يا حبايبي في حلقة جديدة وريفيو جديد. سيرونول من الأدوية المهمة جدا اللي بتعالج حالات الكحة المصاحبة ونزلات البرد والحساسية. بتعالج كمان الكحة الجافة أو الكحة الناشفة. مهدئ للسعال بقوة، موسع للقصبات الهوائية. وكمان المادة الفعالة الموجودة فيه من الأدوية اللي معروفة إن هي بتعمل عن طريق التأثير على مركز السعال في المخ دون إن يكون ليها آثار غير مرغوب فيها على الجهاز العصبي المركزي. كمان بيعمل عن طريق تقليل التورم وانقباض الأوعية الدموية في الممرات الأنفية، فبيخفف من الاحتقان بشكل سريع جدا. وليه دور كبير في توسيع الشعب الهوائية، فبيساعد على التنفس بسهولة أكبر. كمان المادة الفعالة الموجودة فيه مضادة للاحتقان ومنبهات الجهاز العصبي، فبتزيل الاحتقان الموجود في الجهاز التنفسي، بتوسع الشعب الهوائية، فده بالتالي بيحسن من مرور الهواء بشكل سريع. كمان بيخفف من أعراض العيون الدامعة وسيلان الأنف والرشح، دي يمكن من أشهر الأعراض اللي تكون مصاحبة للبرد. بيستعمل هذا الدواء لعلاج الكحة الجافة والكحة المصاحبة للبرد وحساسية الجهاز التنفسي. وكمان بيساعد دواء السيزينول على تهدئة السعال الجاف سواء في حالة الحساسية أو نزلات البرد، وده عن طريق تأثير في مركز السعال في المخ، وبيساعد على تخفيف احتقان الجهاز التنفسي وتوسيع الشعب الهوائية، فبيمر الهواء بسهولة. أيضا بيساعد هذا الدواء على توسيع الشعب الهوائية في حالات الحساسية ونزلات البرد، فبيحسن من مرور الهواء وبيساعد على التنفس بسهولة أكتر. بيستعمل كشراب بصورة أساسية في حالات السعال، وليه تأثير موسع للشعب الهوائية، ولكن في الحالات الحادة من ضيق الشعب الهوائية وحالات الربو يلزم المتابعة مع الطبيب لاختيار الأدوية المناسبة ما بين البخاخات والأقراص الموسعة للشعب. بالنسبة لطريقة استخدام السيرونول، بيستعمل بالجرعات المحددة، لكن لا يستعمل للأشخاص أو الأطفال، ولا يستعمل لفترة طويلة إلا تحت إشراف طبيب. مهم قوي إن احنا هنهتم بقراءة النشرة الداخلية المرفقة مع الدواء عشان نعرف آلية عمله وطريقة استخدامه وكل حاجة عنه. الأعراض الجانبية قد يسبب أحيانا الشعور بالغثيان والقيء، الدوخة أو الدوار، زيادة معدل ضربات القلب، الإحساس بالعطش. أما بقى موانع استعمال السيرينول، الحساسية المفرطة لأي من مكونات الدواء، الأطفال أقل من 6 سنين، والحمل والرضاعة. طبعا أنا مش طبيبة ولكني مهتمة بالمجال، فلما أعرف معلومة فادتني بطلع أقولها، قد أصيب قد أخطأ. وعشان كده دايما بقول أي دواء احنا بناخده لازم ناخده بإشراف طبي، فبلاش تستخدموا الأدوية من تلقاء نفسكم يا جماعة. وده تنبيه دايما بقوله في كل الحلقات، عشان ده تنبيه مهم جدا جدا. من الأعراض الجانبية اللي أنا حسيتها، كنت لما باخده بحس شوية بالنعاس، فعشان كده بلاش ان احنا مثلا
نستخدم الدواء ونعمل قيادة أو نمارس المهام الخطيرة عند استعماله. لا يحتوي على أي كورتيزون، لكن على الجانب الآخر بيحتوي على مواد مثبطة للسعال وموسعة للشعب ومضادة للهستامين. فعايزة أقول حاجة مهمة جدا برضو عليك، شوية حاجات ان انت تعمليها هتعالج معاكي الكحة، زي شرب الكتير من السوائل، نجرب الغرغرة بالمية والملح، نتناول المشروبات الساخنة، نستنشق البخار الساخن، نتناول أدوية الكحة. وبرضو من الحاجات المفيدة جدا في التخلص من الكحة في أسرع وقت تناول العسل، يعني على قد ما تقدري تستطيعي شرب كمية كافية من المية، دي من الحاجات الممتازة. ورفع رفع الراس بوسائد إضافية عند النوم، ونتجنب المهيجات بما فيها الدخان والغبار، دي برضو من الحاجات المفيدة جدا. ليه بقول عسل النحل مفيد؟ عسل النحل الطبيعي بيعمل كمضاد طبيعي للالتهاب، مهدئ للكحة، فمن الحاجات المفيدة جدا. كمان شرب كمية وفيرة من المية ده بيحافظ على رطوبة الحلق، فبيحميه من المثيرات. ويمكن شرب الأعشاب الدافية والليمون الساخن كذلك. نحاول قدر المستطاع نتجنب التعرض للأتربة والدخان وشعر الحيوانات. ممكن نشرب شاي أو ليمون دافي، نحط عليه شوية عسل طبيعي، ده هيلطف التهاب الحلق. عايزة أقول العسل وحده من مسكنات السعال الفعالة، فمفيد للكبار وكمان مفيد للصغيرين. كمان شاي الزنجبيل، الشاي بالعسل، البخار برضو من الحاجات اللي بتحسن السعال الرطب اللي بينتج مخاط أو بلغم بالبخار. وطبعا الغرغرة بالماء والملح ده علاج بسيط وأحد الأكثر العلاجات فاعلية لعلاج التهاب الحلق والسعال. وطبعا نهتم بقى لو الموضوع ده أو لو الحالة ما تحسنتش، طبعا مهم نلجأ إلى الطبيب. قد ينصح باستخدام السيرينول أو ينصح بأدوية أخرى على حسب حالة المريض، على حسب عمره. ولكن اتأكدي ان انتي بتقولي للطبيب على كل الأدوية اللي انتي استعملتيها قبل كده، ان شاء الله حتى لو كانت فيتامينات او مكملات غذائية، لان احيانا بتكون بعض الأدوية وتتضارب مع بعض بتسبب آثار جانبية احنا في غنى عنها. وصلنا لحد نهاية الفيديو، لكن تقدر تشوف الفيديوهات السابقة اللي فاتتك دلوقتي بقت موجودة وظاهرة على الشاشة. قوليلي رأيك فيها واشتركي في القناة.